السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبدأ أحد الشباب أكثر من مرة انزعاجه الشديد من صوت المؤذن، وطلب منه أن يخفض صوته عند الأذان خاصة وقت الفجر، لكنه قوبل طلبه هذا بالرفض. فلم يكن من هذا الرجل ضعيف الدين سوى أن ينتقل إلى منزل ثاني بعيد عن المسجد، وبعد فترة لا تتجاوز شهرا تعرض لمرض أفقده حاسة السمع كليا. هذا الرجل كان على مشاكل متواصلة مع زوجته وأبنائه وجيرانه، لكن بعد هذه الحادثة التي فقد سمعه تغير هذا الرجل تماما، وأدى فريضة الحج مع أسرته وتحول إلى رجل صالح يؤدي كل فروض الصلاة في المسجد، ويكثر من تلاوة القرآن الكريم وحفظ الأحاديث النبوية.